Hi guys، طبعا في فيديو هذا اليوم راح يعني اسوي يعني هذا انا شاحنة، okay، في توكا بوكا، ولكن مدري كيف شفت وحدة الحين هذا يعني مسوي بيت يعني هي شكلها ما هي بشاحنة، okay، لقيتها مسوية في ذا البيت وفي ابجرة ما اتذكر ما هي عنده يعني في اشياء اتوقع ضافوها للاشياء اللي البلاش. فاليوم فقلت خلي اجرب اسوي بنت ويعني البنت هذه تكون يعني بسوي بنت، يعني ما بيسوي عائلة كاملة ببلاش، لا بس بسوي بنت ببلاش. والحين يلا نبدأ. اول شي هنا ببدأ في الغرفة حقت البنت. Okay، بروح احط لي الصبغة اخر شي. Wait، ايش كانت؟ اي صح، حط الصبغات في كل الغرف مرة واحدة. هذا الحين هنا انا بحط في هذا المكان الكبير، بحط الصالة، الغرفة، لا الصالة ايه، والمطبخ. انا هنا والله اني محتارة ايش احط. ممكن احط هنا الحمام، وهذا يعني كاستقبال. Okay، يلا نحن نبدأ. دور لي صبغة مناسبة لاني ما اتوقع هنا في صبغات حلوة مناسبة. ايش رايكم في ذي وردية؟ لا لا لا، بحط لي بني افضل لي. هنا احط لي بيج. يلا ما يعني ما ارسم. خلينا نشوف الحين عندنا استقبالية. وي نفسه، الغباء، نفس اللون، يعني اساس انه في فرق وكذا. طيب شكلي بحط ورود. هنا عاد انا صراحة اكثر من برسم، يلا يكرمكم. احس هذا البني كان مغمق اني من زمان ما حطيت كذا بس ببلاش. الحين عاد اكثر يعني شيء مرة احب اسويه لما اسوي غرف البنت. ما احب يعني اسوي لا غرف الام ولا اب، بس يعني اعرف اسوي، بس ما احب اسويها. الله، حطيت دولاب جديد. Okay، والله كنت ادري. حاليا شوي بروح اشرب لي ماي وبرجع. الحين خلاص خلصت شربت لي ماي، يعني ضل لاننا في الغرفة مطبخ، يعني في مكان ثاني ما جبت لي علبة ماي، بس المرات الثانية ان شاء الله بجيب لي علبة ماي عشان ما يعني اختصر كذا. ما ادري، احس ما عجبني الدولاب لانه من داخل اصفر، انا مرة احبه. هذا كذا ضافوا سرير جديد. انا ما ايوه هذا السرير. Okay حلو والله، والله السرير عجبني، حبيت. اخيرا كذا جدد شوي، يعني وش ذا، نفس كل شي حرفيا ما تغير. عاد الحين اشوف لي طاولة كذا مكتب يعني. الله، بابا هذه حد، ايوه هذه الاشياء اللي شفتها عند البنت هذه، هذا السرير. قلت ما عاد متى ضافوا ذي الاشياء، هي شاحنة ولا كيف؟ شكلي بحط هذه هنا في غرفتها، في الغرفة الكبيرة. Yep، يعني ما عاد في هذا، بيكون مكان الاستقبال هو الحمام. Okay، هنا بتكون هنا ميك اب وكذا، هنا عاد مكتب البنت والاشياء. Wait، ايش الطاولة اللي تكون جنبها كذا؟ ايوه هذه هي. حسيت اني في العصر كذا الفيكتوري، ما ادري، لا وش عصر فيكتوري، وش دخل؟ يعني حسيت اني بعصر كذا قديم، ولا خشب خشب. والله الله يعينهم، بس okay عادي. خلي اشوف لي في بعد أبجورة اضافوها، انا عاد ما كنت ادري عنها. اشياء مرة كثيرة. الحين يا جماعة ببدأ أكمل يعني اي صح، أنا كنت أحس بنفسي هنا مصممة لأني أمس سويتها، كنت جالسة أسوي في الليل ولكن غفيت ما قدرت، نمت طفيت كذا هذا يعني ما قدرت ونمت عاد. هنا أنا ما كنت أدري إيش بحط، كرسي أتوقع، نحط لنا كذا كرسي. كنت باخذ من هذا أساسا، هي حقتي اللي ببلاش، استوعبت إنه لا. أوكي نحط اللمبات، احنا كنا ايه عند اللمبات صح، كنت مصدومة وقتها منها. ايوه هذه غريبة، ليش كذا بالضبط؟ ايش الهدف بالضبط؟ هذه ايه حلوة، هذه برضو ايه حلو يعني واو. اما ذي صعب اني استخدمها، ما بستخدمها شكلي اساسا. اوكي هنا يعني احط الابجرة ولا وين احطها؟ لا احط هذه ايوه هنا كالابجرة، وهذه عاد ابجرة عشان تنور عليها من هي تدرس، لان هذا العلم نور، فعشان كذا تنور عليها. بالله وش رايكم؟ هذه اللمبة عاد. طبعا جماعة عادي لو قلدتوني لاني ما اهتم. ولا احس واحدة ونحط لها كذا. لازم اشجار، لان الاشجار تضيف الاكسجين كذا، يعني تعطي منظر واو وحلو، فليش ما نحط اشجار؟ يلا هنا برضو من هنا عشان شوي تعطي منظر للملابس وكذا. واو كيف هذه بيلها ثنتين، لان لو حطيت ثنتين من عند الملابس ما بيبان. ايوه زي كذا بالضبط. وات متى هذه اضافوها؟ برا ماي جاد. اوكي وهذه هنا، لان تعرفون يعني يا جماعة احب النباتات وكذا، احبها، فليش ما نوزع كذا نباتات في كل البيت؟ وي يو صح، أنا أحس كذا في شي ناقص، باقي اللوحات والرفوف والفرشة. أوكي الأشياء اللي أعرفها ببلاش هذه وهذه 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 القلوب. حط هذه البيضة، هذه كذا. وش كنت أنا بضيف؟ كنت بضيف هذه على أساس إن هي يعني ببلاش. الساعة شوفوا ممكن أحط زي ذي الحركة، بس دايما لما أرجع ألقاها خربت، فليش ما يعني خلاص ما بحطها. أوكي هذه اللوحات جديدة، والله زمان عن توكا بوكا حرفيا ما أدري عنها أي شيء، لأن ساحبة عليها لي فترة مرة طويلة. يا الله ما أدري، ممكن أحط هذه. أيوة وهذه النحلة، لأن هذه القطة مرة كبيرة، فيعني مرة بتاخذ مساحة. خلينا نشوف الكراسي. لا إلى الآن ما طفى كرسي جديد. أحط هذه أفضل لي. بعدين الأثاث عاد بعدين. هنا ببدأ أحط الطاولة. أي طاولة. سوري جماعة توني قايمة منه فطبيعي ملخبطة، قصدي الكنبة يعني. شوفوا الجماعة، قصدي يا جماعة هذا أنا ممكن أحط هذه، ولكن بخبي ذي الرجول لأني مرة زفتة، مرة ما أحب. جماعة ما أدري إيش صار، أمي نادتني ولا أمي نادتني، دخل بل هذا أختي دخلت علي تقول أمي نادتني، خلاص رحت سويت اللي أمي تبغاه ورجعت. عشان يعني هذه هي عجبتني من شكل برا، بس يعني لو ما ضافوا ذي الرجول والله بتكون حلوة، لو ضافوا لها كذا قاعدة بتكون أحلى. فما ادري احطها هنا ولا هنا. اي بحطها هنا خلاص. بحط منها طاولة كذا. طبعا هنا في مساحة صغيرة، والله تورطت شو بحط فيها هنا. ما عليه، نحط لنا شيء يعني نبات، شيء، اي شيء حرفيا. لا ما ابغى اصور، شو اسوي؟ في ابجورة اضيفها، كنت اساسا بحطها ولكن عجبتني ذي ابو رجول. ما ادري، شوف هذه احلى يعني. لا خلاص، بس بعد تورطت. شو احط؟ هذا كلهم بفلوس. يا ليل يا الورطة ذي. يلا نمشي، ما عليه، لاني لو احطها هنا وحطيت طاولة هنا تصير مركز كويس. عادي، هنا المساحة الفاضية رغم اني ما بحبها، بس الله يعين. اما هنا وي بروح احط اي طاولة احط لنا طاولة. هي هذه كنت بقول هذه اساسا ذي موجودة من زمان. بحط هذه، بعدها نضيف الفرشة. اوكي، وحط لنا من هنا. اي صح، نسيت الكنبة الصغيرة. بحط لها كم نبات كذا، اني مرة احب النباتات. اتوقع لا، هذه بتكون كذا متقدمة، ما هذه اللي بترجع ورا. ويت، تلخبطت حرفيا. لا ما بطلع كذا الشكل كويس. لو احطه هنا بيكون احلى، اما هنا بيكون جدار فاضي، فيب بحط لوحات فيه عشان يعني ما عاد يصير. ويت، تلفزيون، نسيت ابو امه. بحط لنا تي في. بحط لنا كذا رف. لا حسافة ما يناسبه، ما عليه، نحط لنا ذا الرف، رف كذا طويل. لا ما بيناسب بعد، نحط لنا الوسط. I think كذا حلو. وش ناقص؟ ما ادري، حاسة ان اي صح اللوحات. نحط لنا لوحة تلبسه نايس. هنا عاد لا ما تكفي حسن. طيب بجرب احط، لا ما لازم نرجع من هنا لحط صغار. اوكي. الحين هذا ايش كنت؟ اي حاليا ببدأ اضيف اللوح. بحط هنا لحلة، شو نحط كذا شيء ثاني؟ خلاص يعني ها يلا مرتين، ليش لا؟ لازم لنا لمبة. ويت بعد لازم لنا نبات بعد. يلا يلا وينه؟ باخذ هذه. لا هذه بتكون هنا، هذه الوردة الحلوة مثلكم بتكون هنا. نايس، حبيت. ايش كنت بعد؟ ايه اللمبة الأساسية الكبيرة يعني. مرة حبيت الأشياء اللي ضافوها البلاش لتوكا بوكا، لا يعني اللي ما شحنوا يعني. وفي ناس يعني هذا كنا يعني في ناس يعني مو شاحنين وعادي يعني، وش هم ما شحنوا هذا يعني ممكن ما يقدرون وفي ناس عادي يجون يتنمرون عليهم لما افتح التعليقات عندهم. اوكي تلقاهم يتنمرون عليهم ليش؟ بس عشان ايش ما شحنوا يعني، هو لازم يشحنون. اي شخص حرفيا شاحن لا ما يقولون له شيء. اما يوم انه ما هو بشاحن يبدون يتنمرون عليه حرفيا. وبعد خل اقولكم، من زمان شحنت انا كل شيء ونسيت اشحن النجمة. من زمان كانت وقتها النجمة مشهورة، كان الناس يشترونها كثير، وكنت وقتها ما اشتريت النجمة، ضيعت كل الروبلوكس حقي على مشيات وعلى سكنات وكذا. وقتها كنت جالسة اتمشى حرفيا بس كني الشاحن، فالناس شافوني اوه شاحنة، بدأ يجون عندي، وكان حرفيا تصير مواقف معي كثيرة. يجون عندي عادة ترى انه ما اقول لهم ايه، بس اني ما عندي نجمة، لاني عارفة حرفيا انهم بس يبون النجمة خلاص. وبعدين لما يقولون ما عند، لما اقول لهم ما عندي نجمة يقولون خلاص ما عاد ابي. مرة استغلاليين، ليش كذا؟ مرة غريبين ذول الناس، والله يبلانا. بس هنا خلصنا. ايوه هنا عاد المطبخ غيرنا، كنا نبي نخلي الغرفة الكبيرة للبيت، لأن هي حرفيا كفت كويسة عكس الأولى. أسوأ شيء إن بغيت شيء لازم أنزل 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 أنزل، مرة تعب. ها ضف ده بس إنه خايس. أيوة كذا حسيت إنه المطبخ أفضل. أنا طبعا جالسة أسويه عشان اللي يبغى عادي ياخذ. صح ثلاجة. خل نروح عدل الأرفف، بنحط أرفف. أنا توني قلت إنه عادي لو خذتوها، بس اللي يجون ياخذونها ويسوونها ويصورون يقولون إن هذه الفكرة من عندي وكذا وممنوع، وهذا يجون يقولون ياخذون فكرة حرفيا يصورونها يقولون ها وش رايكم يلا يمديكم تاخذون. لا هنا ما بسامحكم أبدا حرفيا، لأني أنا ما أحب السرقة، ف ما بي نوعيات اللي يجوني يقولون ياخذون هذا الفيديو ويقومون يقولون هذا إنه فيديوهم وكذا. والحين بضيف لي ايش كان ايه الصحون، ما ادري. ايوه هذا هي، كنت على اساس اني ابغى اخذ زي هذه، ايوه السكاكين هذه زي هذه، ولكن تذكرت ما عندها، بس قلت يلا خلنا ناخذ هذه اللي ابدا حرفيا ما استخدمتها في شيء. نحط الملع هذه الغرفة الطبخ تكون فيها، انا حاطه هنا كوب ما ادري من جبته. اوكي ويوصح المفروض احط هنا وهنا عاد، ولا لا لا احطها في الدرج. كذا بتكون في الدرج افضل، بدل ما يتزاحمون وكذا حطهم في الدرج. اما هنا عاد اي صح، هذه ملاعق السكين الشوكة برضو ذولا ما ايوه احطهم هنا، ما احب اماكن فاضية وكذا. يا ليل، اسوأ شيء اني معي جوالي اللي طيب يقول ليش ما اخذ ايبادي، ايبادي خربان. يا اقسم بالله يقهر. يه خيرا اخيرا، ايوه ايوه اخيرا، والله اني تعبت. والله يقهر يقهر، بالذات الاشياء الصغيرة. طول حرفيا من الفيديو هو اساسا قصير، الاثاث، ما ابي اطول واضيع وقتكم وكذا، بس اذا تبون اني احط الاثاث وكذا واسوي البيت عاد قولوا لي، انا بس اسوي البيت عشان اللي يبغى ياخذ اوكي ياخذ براحته. ف ما بيطول الفيديو كذا. اللي اذا تبون جزء ثاني حق الاثاث واني اسوي البنت ابشروا، انتم بس قولوا خلاص بصلح لكم. خلينا حطينا الطاولات، طاولات. جماعة اعذروني. طيب لا ايوه هذا. نظيف الحين ولا لا؟ لا كنت بحط فرشة في المطبخ. وش احط بعد؟ I كذا ولا لا؟ خلاص انا كذا عبيت. ولا بحط عشان اذا طلبت جزء ثاني احط وقتها في هذا المكان اكلات وكذا. هنا عاد نغير من كان هذا الاستقبال بيكون هذا دكارة المياه. الله يكرمكم. طيب مرة بيكون كذا حلو. ويت عندي بعد فكرة، أتذكر كنت أسويها من زمان قبل لا أشحن، كان وقتها الناس يسوونها كثير. لما كنت صغيرة كنت أحمل التيك توك ورا أمي، وكنت أشوف أفكار لتوك بوكا، لا يعني تطلع لي أفكار لتوك بوكا، فكنت أشوفها وإذا عجبتني عاد خذيتها. وهذه عاد الحركة كانت عجبتني بعد، صارت يعني الناس مرة حبوها. نحط wait، نحط لنا من هنا صحن أساس يعني يكون يعني wow VIP. ولا لا؟ أيوة نحط لنا الصحن. أيوة كذا. شفتوا كيف؟ شفتوا كيف إني أنا مفكرة؟ لا وش رأيكم؟ وش رأيكم؟ أعرف الفكرة قديمة كذا بس ما عليه عادي. wait هنا كنت باخذ ذا سالفة إن هذا بفلوس، هذا بفلوس ولا بكم؟ إي صح هذا ببلاش، بس ما هو بعجبني بعد. إيش بحط؟ طيب مناديل. وينها؟ هي كانت هنا ولا؟ ها؟ شكلها في الجهة الثانية. أيوة طلعت في الجهة الثانية. زمان ما لعبتها، بس يعني شفت مقطع البنت على طول قلت من متى كذا، ولا هي شاحنة ولا استوعبت أساسا ما هي بشاحنة. قلت أجل كيف جابت كذا؟ دخلت طلع من جد فيه. ايش بحط؟ في استشوار عندهم ولا لا؟ بحط لي عاد أرفف عشان يعني تحط أغراضها مثلا شامبو شي زي كذا. فيب حاليا بحط هذا، بحط كذا رف واحد ولا اثنين؟ أفضل الاثنين، لأن بعدين لو سويت جزء ثاني خلاص يعني ممكن لو سويت كذا جزء ثاني بيكون هذا عشان يعني أحط فيه أغراضها، مثلا لو لقيت استشوار خذيته كذا. okay تمام، ولا طولة، أحس إذا طولت أنا ما بيجي كويس، بس خلينا نجرب. أيوة ما بيجي كويس. يلا حطيته كذا حاليا، وبعدين نضيف لنا هذا دش كذا ولا كذا؟ لا كذا. هاي أحس يعني الحمام كذا فاضي، ما أدري إيش أحط فيه. لا كنت بحط الزبالة، حطيت ذا. أحس كذا بعد فاضي إلى الآن. إيش أحط؟ حاليا بخلي كذا دورة المياه الله يكرمكم، ولكن أنا إن طلبتم بغيتم كذا كذا يعني، ولا خلاص أحط هنا نبتة عشان يعني نضيف شكله كذا. حط لنا فرشة، يعني أكثر من مرة حطيت فرشة وطلع عجبني. وإذا أنتم ما تبون بالفرشة بدون براحتكم. الحين بحط لي لمبات. ايش احط هذه؟ لا وين حاليا احط اللمبة هذه ولا لا؟ احس اني افضل بحطها هنا، افضل للمطبخ. اما ايوه هذه بحطها هنا. وإذا خلصت البيت، هذه الصالة، ايش رايكم؟ هذه بعدها غرفة البنت، وهذه عاد هذا عاد يعني المطبخ، هذه وهذا الحمام. الله يكرمكم. بسم الله. دانا روعتيني. كسر. لا وين؟ وريني البيت. هذا. هذا بيت مشاحن. اي. الله حلو. أوف أشياء جديدة. ممكن تصير البنفسجي. اي في أشياء جديدة، اي بنفسجي دانا يا عمي هذا. أزرق. ايوه شوفي عاد راجع سكبك، والله صار في أشياء حلوة احنا ما شفناها. أنا ودانا طبعا صاحبين عليها. وبس لا تنسون ال like وال share والاشتراك وال subscribe. لازم أنا أفضل أقول اشتراك. وبس مع السلامة.